عسلامة. الله يسلمك اختي. لاباس؟ لاباس الحمد لله. قدم لنا روحك. رضا من بجاية. مرحبا بك. من الجزائر. Voilà. وهذه اللبسه نتاع الجزائر. Oui، جبه قبايليه تاع حلال القبايل. Voilà، نلبسوها dans في les fêtes، beaucoup plus الجمعة، parce que الجمعة le jour de repos تاعنا. Voilà. تلبسوها الجزائريين الكل نهار الجمعة. La plupart، 70%. اللي مازالوا متمسكين بالعادات والتقاليد. حيث voilà. شنو تتسمى هذه؟ القبايل surtout العباية. عباية. Voilà. باهي مسيو، موضوعنا العلاقات عبر وسائل التواصل وبرامج التواعد، شنو هي المفاجآت الساره والغير ساره اللي تنجم تصير عبر هذه الطريقة للتعارف والعلاقات؟ Bon، التواصل الاجتماعي هي حاجة مليحة دخلت لنا، c'est une évolution pour l'homme، pour l'être humain. عنده des occasions يتعرف بناس من الخارج، dans des pays lointains، tu vois. Bah, il fait des connaissances، peut-être il va voyager، peut-être يروح عند الانسان هذاك اللي يعرفه، بالك الانسان هذاك يجي يشوف la culture تاعو، انا نروح نشوف la culture تاعو. Ben des fois فيها des problèmes، bien sûr، des fois فيها des problèmes، يصيروا مشاكل. اللي هما شنو المشاكل اللي نجموا يصيروا؟ Par exemple، معليش نحكي حكاية صرات لي ليا. Bah, une fois, j'étais en contact في الفيسبوك، voilà، كيما انا كيما الناس، j'avais une invitation. Ben problème avec المراة، تغشت، شكون هذه وهكا وهكا، وانا زعما قصرت معاها، قلت لها باش نروح تديني للخارج، وطفله من كندا بدات تغشت وداتها صح حتى. زوجتك هذه؟ آه، زوجتي، مراتي، المراة تاعي قالت لي voilà. كيفاش فاقت بيك؟ Ben نهضر مع normal، صونا تليفون، قالت لي voilà عندك appel في الماسنجر. بديت نهضر بال français، قالت لي شكون هذه؟ قلت لها خلاص دوك ندير لك haut-parleur. درت لها haut-parleur، درت لها haut-parleur، سقساتها، قالت لها voilà on se connaît sur Facebook، حبيت نديها لكندا. هي تفزعت، هما une mentalité comme ça، بالك ضحك، بصح مراتي في الجزائر شوية غيره. المراة الجزائرية مغياره. اه بزاف، المراة الجزائرية مغياره بزاف، يا حسرة، مغياره مغياره 1000 كيلومتر في الساعة. اي، انت طلبتك طفله على الميسنجر تحبها، normal معناها تتصرف المدامه؟ Normal، normal. انا قلت لها المراة، قلت لها واش انت ما jamais جاتك invitation من عند je sais pas quelqu'un؟ يجيها invitation، مش شكون يطلبها على الميسنجر. ليش قبلها، قبليه ولا قبليها، ça dépend راجل ولا مراة. وعلاش كي قبلت راجل فرحت به وكي قبلت مراة لا؟ والمراة عليها 71 سنة، elle est canadienne. المراة عمرها 71؟ اه، elle a 71 ans et ça m'a fait un grand plaisir اللي كانت تحكي لي على le Québec. اصدقاء. اصدقاء، هي اصدقاء، mais المراة تاعي ما في بالهاش اصدقاء، في بالها انا باش نروح. تخليها وتمشي. خليها ونمشي. ديما حكاية les papiers، les papiers، وانا ما في باليش les papiers. المراة خيالها شاسع. اه، خيال تاعها المراة مش شاسع برك، مش شاسع، مش شاسع، او عندها المراة en personne عندها انترنت قدامها، وانترنت تاعها sans façon، هو اسمه شيطان.com، شيطان.com. Voilà، voilà، هذاك هو اللي يدير لها la recherche. احنا عندنا جوجل، هي عندها شيطان. لطف يا ربي. Normal، normal، بالقصره برك، mais بصح المراة، شوف، المراة en général بزاف مناقصيه، même بنت راجلها ودير لها كلش، وعندك الاولاد معاها وبالكدا وعندها كلش، دار كلش بيها، وتديها les voyages، mais هكاك non، non. Voilà، voilà، ça c'est la femme، pas en général mais en grosso modo، voilà. كيفاش نجم تقبل التعدد المرأة في الجزائر؟ عندكم انتم القانون هذا؟ القانون تاعنا واضح، normal. حنا شوف، كاين نساوين في الجزائر قابلين في هذا الشيء. كاين مراة، نعطي un exemple، انا جاري عنده ثلاث نساء. شكون اللي زوجوه بثلاث نساء؟ Eh ben المراة تاعو الاولى اللي جابت له la deuxième، والمراة تاعو الاولى اللي جابت له la troisième. Bon، انا نهار سمعت باللي جاب la troisième، انا j'étais pas d'accord، j'étais pas d'accord. انت زوز يكفي؟ زوج بالك يكفي. مرأة واحدة تكفي؟ كاين اللي تكفي له وحده، mais y a des cas، ça dépend، y a des cas. كاين ناس كفاهم ربي، كفاهم ربي، لاباس بهم، يخدموا، كفاهم ربي، يقدر زوج، ثلاثه، اربعه. ونعطي لك ثاني. كاين نساء يقبلوا يروحوا يتزوجوا مع واحد تكون la quatrième femme. علاش تكون la quatrième femme؟ parce que هذاك راجل عنده بزاف دراهم، تروح من ال côté تاع دراهم، ما تروحش من ال côté تاع حب ولا حنان. تقول لك انا نقبل، علاه؟ parce que عنده usine، علاه؟ parce que voyager tout le temps، طماعه بالك تكون. كان جات تحبه ما تقبلش. بالك حبته في هذاك ال côté. حبت تتعرس. voilà، بالك حبت ما هذاك ال côté parce que عنده بزاف فلوس. معليش، تقول لك ما يسالش نكون sixième femme ولا حب، même ça existe pas. تقول لك انا كي يجي يخطبني يقول لي voilà tu vas être ma quatrième و ma cinquième femme، تقول له ما يسالش parce que déjà هي على المهم كل شيء يكون متوفر لها. صحيت، هي المراة هذا هو الصح كي توفر لها كلش. كاين قلة اللي يحبوا، بقلة اللي يقبلوا. هذه par exemple تحبوا ولا vraiment داروا une base، تحبوا sérieux، كي تقول لك ناكل معاه خبز وشوية ماء ويكفيني في براكه ومستقنعه. كاين نساوي مستقنعين الحمد لله، فيهم النية يمشيو بالنية وربي ما يخليهمش، voilà. فما برشا معناها رجال في الجزائر عدوا الزوجات ولا؟ في la dernière décennie هذه والله غير حبست شويه، شغل المعيشة ولات صعيبة وكاين ناس بزاف تزوجوا بلا ما على بالها المرة الاولى. Moi je connais des gens، je connais des amis عندهم bon الاولى. نجم يكون خاف من الاولى. بالك ما يحبش يقولها ولا يخاف منها ولا يخاف من ولاده. الا يحترم فيها. ولا بالك احترام ولا يخاف الطلاق ولا يخاف على الاسره. كيفاش ينجم بالسرقة ويوفق ما بيناتهم؟ انا نقدر نتزوج غدوه بلا ما تكون مرتي على بالها. نقولوا واحد تزوج بسرقه على مرته، كيفاش ينجم يوفق ما بين زوز ديار؟ parce que شوفي، بكري في الجزائر عندنا كيفاش، بكري المراة الاولى باش تحب انت تعارس بالزوجه لازم هي اللي تسني لك، هي اللي توقع لك، تجي معاك توقع لك. القانون هذا ما عادش exister، c'est bon، نحاتو الدوله، نحاتو. اللي يحب يروح يزيد يروح يزيد. هي مليحة d'un côté، بزاف نساوين ماشي متزوجات تبقاو هكا، تبقاو هكا بلا عرس بلا ولاد بلا avenir. لا، تتشردوا هكذاك، تتشردوا ومن بعد فما نساء تقبل، فما نساء لا. تشرد واش يكون حاجات خايبات، يكونوا حوايج ماشي ملاح. انا je préfère من دام رانا مسلمين وربي حلل، والله غير je préfère. ها déjà راني نشوف النساء اكثر من الرجال، النساء اكثر من الرجال. لو كان كل واحد يدي اربعة خلاص، تلقى غير الرجال يديروا هنا، كل وحده في دارها، كل وحده في دارها. اما ولا وحده تلقاها برا، تلقاها خرجت من الخدمه، c'est tout. ها t'imagines avec moi انت كل واحد عنده اربعه، ثلاثه، اربعه، اربعه، يكونوا نساء هكذا في الطريق؟ ما يكونوش ها. هذا حل يعني؟ pour moi بالك حل على العنوسه، بزاف عنوسه بزاف، le taux طلع بزاف طلع، اما في تونس اما في partout. اما في المغرب، اما partout partout partout. ها وكثروا حوايج خايبات، la débauche beaucoup plus. مرا انا remarqué طفله قليل وين تلقى طفله à l'âge de 18 à 20 jusqu'à 25 ans دخلت la débauche. شكون يدخل la débauche؟ شكون؟ المراة اللي ماشي متزوجه، اللي كبيرة في العمر 35، تقول لك انا ما عنديش avenir، ما عنديش avenir، ماشي متزوجه، واحد ما يجي يطلبني. واش دير؟ تخرج على الطريق. شكرا مسيو، نخلي لك كلمة الختام. bon ان شاء الله، bon déjà ان شاء الله السنة هذه تاع 2023 تخرج علينا بالخير هكا، ربي يطيح الامان بلاد العرب ان شاء الله، tous les Arabes هكذا والمسلمين bien sûr، والقبايل sans oublier les Kabyles. ها voilà، ان شاء الله على الخير، voilà. عايشك. ça fait plaisir et bonne continuation. bye bye.